Hi guys، مرحبا بكم في nouvelle vidéo، فين هاد المرة هادي ما غاديش نهضروا على les études supérieures، mais غادي نهضروا على ال bac exactement. في هاد la vidéo هادي بالضبط انا غن partager معكم l'expérience ديالي كيفاش جبت mention très bien. اللي خاصكم تعرفوا انه اذا كنتو نتوما باغيين ديروا les concours في المغرب، تقدر هاد la méthode ما تنفعكمش، يعني تقدروا خصكم تكونوا كت préparer و من قبل les concours، parce que انا كان الهدف ديالي هو نجيب نقطة مزيانه في الباك باش ناخذ la bourse. هادشي اللي كاين. donc انا في العام ديالي ديال الباك كنت كن préparer بزاف les examens واحد اخرين، ما كانش يمكن ليا نركز غير في الباك بوحديتو، ولكن كانت حاجة وحده عارفاها، c'est que كنت كنحضر les cours ديالي، كنسمع شوية les profs شنو كيقولوا. زعما بغيت نقول لكم عندي شوية ديال les bases، فهمتوا؟ زعما ماشي super mais bon. وحاجه واحدة اخرى درتها هي درت les cours تسويع على برا l'école ديالي. علاش؟ باش نبقى à jour، زعما الا شي حاجة ما سمعتهاش ولا هذا، زعما تبقى لي في بالي. هذا كان هكا كنت العام كامل، ولواحد الدرجة انه الناس اللي شافوني في داك العام ديال الباك كانوا كيقولوا راه je pense pas غادي تجيب une bonne note بهاد la méthode اللي كتقرا بها، فهمتوا؟ mais انا en même temps كنت كن préparer d'autres examens ديال la langue وديال الباك ديال البلاد اللي انا باغا نمشي ليها وشحال من حاجه، donc ما كانش الاهتمام ديالي 100% هو الباك. دابا انا الحاجة اللي باغا نهضر عليها اليوم هو هذاك le mois de préparation اللي انا قدرت نمشي فيه من واحد l'étudiante اللي كانت غتجيب في الباك ديالها واحد 15 لواحد l'étudiante اللي جابت 17، فوق من 17. غادي نخلي لكم les preuves parce que الناس à chaque fois كنقول انني انا جايبه mention très bien ما كيتيقونيش، ما عرفتش علاش، حيت انا قلت لكم راه tellement كنت كنبان انه في الباك واحد l'étudiante ما غاتجيبش مزيان، ما عرفتش علاش. mais bon، غنخلي لكم les preuves دابا تشوفوهم bien sûr. اول حاجة خصكم تعرفوا انني انا دوزت الباك في العام اللي قبل من الكوفيد، ياك؟ في العام اللي قبل من الكوفيد كان جا رمضان قبل من الباك ويمكن دخل وقيله في الباك، ياك؟ هذاك le mois وحتى قبل من، المهم تقريبا انا نقول لكم انا درت 35 يوم ديال préparation بالضبط. في هذيك 35 يوم، اول حاجة bien sûr كيما قلت لكم كنت عارفه القواعد وعارفه شحال من حاجه. اول حاجة مشيت درتها هي مشيت شريت واحد الكتوبه كيتباعوا صغيورين، المهم الحجم ديالهم بحال شي دفتر صغير، فيهم كاع les examens اللي وقيله من 2013 ولا 2014، وفيهم وقيله الجهات كاملين ديال ال maths، ديال ال physique، ديال SVT، و je pense ديال الفلسفة حتى هو، ما عقلتش. المهم شريت صراحة غير les matières اللي غنقدر نجيب بهم، زعما نجمع بهم النقاط باش نجيب معدل طالع في ال bac. donc شنو كنت كندير؟ كنت هذوك القواعد اللي قريناهم مثلا في العام كامل كنت دايرهم واحد le carnet، كنراجع القواعد دغيا بالزربه قبل ما نبدا، وكنحاول كل نهار نخدم امتحان ولا جوج امتحانات، ولا مثلا كندير في كل مادة امتحان. وفاش كنسالي كنصحح لراسي بهذاك الشيء. وفاش كتصحح راسك بداك الكتاب كتولي تعرف شنو درتي وشنو ما درتيش. mais انا بالنسبة ليا اللي خدا هذاك الكتوبه ما يمكنش ما يجيبش واحد 15، مستحيل، حيتاش تقدر تكون même si ما فاهمش، ولكن غير بديك à force de voir كتعلم وكتعرف زعما شنو كاين. mais خصك ضروري تحط القواعد حداك، حيت ما يمكنش تخرج شي حاجة وانت ما عارفش القواعد ديالها. هذه كانت اول حاجه. ثاني حاجة كانت هي المنهجية وشنو باغيين دوك المصححين تكتبوا لهم في الورقه. انا عارفه ان هذه ما كيتسوق لها حتى واحد، ولكن راه بسببها جبت 19 75 في ال maths. كنقسم لكم بالله الا عرفتوا انه شنو زعما باغيين تكتبوا لهم في الورقة راه ما يمكنش ما تجيبوش une bonne note، مستحيل. bon، انا كنت ديك الوقيته دايرة un bac français، ما عرفتش باقي كيتسمى نفس الحاجة ولا لا، ماشي باك في mission، غير bac français. du coup مثلا بحال دابا في ال maths مثلا تكتب لهم باغي دير لهم شي opération ولا شي حاجة بحال هكا، genre كتبقى تكتب puisque هذا on a du، فهمتي؟ زعما بحال les choses، و après النتيجة كتاطرها في واحد الاطار وداكشي كيبان زعما نقي، حتى من المصحح غتبان ليه انك عارف شنو كدير، فهمتوا؟ des fois راه fake it till you make it، زعما تقدر تكون ما فاهمش 100%، ولكن غير بداكشي مقاد وكتابه زوينة راه ça donne des notes. انا صراحة هذا كان هو السبب علاش جبت في كاع دوك ال maths و physique و SVT، جبت فيهم مزيان، c'était ça la raison. la note ديالي physique كانت شوية طايحة par rapport الاخرين، كانت واقيلا 16 ولا 17، حيتاش نهار اول امتحان كتبداو به هو ال physique، وديك الليلة اللي قبل tellement كان stress عالي que ما نعستش. du coup فاش مشيت دوزت l'examen خدمت التمارين كاملين، وهذاك اخر تمرين بقى ما قديتش صراحه، خرجت ومشيت للدار نعست. ولكن كنت عارفه راسي انني جايبه في زعما جايبه واحد une bonne note، غير ما كملتش اخر exercice. غادي نكمل نهضر لكم على المواد العلمية وعاد ندوزو l'anglais والفلسفة bien sûr. donc اللي بقات لينا هي مثلا ال SVT. حتى ال SVT صراحة كنت كنخدم les examens اللي كانوا دازو من قبل. ما عنديش، ما عقلاش على صراحة la méthode بالضبط شنو كنت درت في ال SVT، parce que هادي دازت دابا شي 7 سنين. ولكن انا اللي عاقلة انه كانت المدرسة اللي كنت كنقرا فيها كانوا كيخدموا معنا بزاف. Je pense que شي واحد من la direction كان prof d'SVT، وكانت ديما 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 كيزيدونا فيها زعما les cours، وحتى في الاخر ولينا كنجيبو فيها مزيان. Mais ما كنظنش انني جبت فيها une note اللي طالعه بزاف. Je pense تكون ما بين 16 و 17 ولا شي حاجة بحال هكا. Pour l'anglais تاهي جبت فيها مزيان. اللي خصكم تعرفوا انه l'anglais انا ما عنديش شي طريقه اللي غنوريكم بالضبط تقدروا تخدموا بها، وحيت قريت في école اللي كانوا كيقريونا l'anglais من اللي حنايا صغار وكانت كتجينا ساهله. واصلا انا تقريبا اي contenu كنستهلكو زعما en ligne كيكون ب l'anglais، حتى الكتب اللي كنقراهم لدابا باقيين ب l'anglais. Donc اللي نقدر نقول لكم انه تقدروا مثلا تطوروها. دابا صراحة ما بقاش بزاف، mais تقدروا تحفظوا، فهمتي؟ تقدر تحفظ الحاجة وتمشي تكتبها بحال هكاك، peut-être يعطيك بها واحد ال 15 ولا واحد ال 14. Mais كنظن انه دابا في المغرب ما كاينش شي واحد ما كيهضرش l'anglais. انا المهم انا هذا النظر ديالي، parce que كنشوف صراحة في les réseaux كيبان ليا كلشي ولا كيعرف يهضر l'anglais، و ce qui est bien صراحه. مزيان، الواحد خاصو اصلا يجي امتحان ساهل، ماشي شي حاجة اللي صعيبه. الفلسفه، انا نقول لكم الفلسفة ما كانتش خلعاني، حيتاش كانت كيعطيك واحد البلاصة فين تعبر شوية على راسك، وانا اي حاجة تعطيني فين نعبر نقدر نعبر على راسي، فهمتوا؟ انا شنو كنت درت في الفلسفه؟ كنت قسمتها لمجزوءات، ياك؟ ما كنتش ما تثيقوا في حتى شي حاجة من داكشي. كيقول لك غيطيح ما غيطيحش، غيبدلوا، يقدروا يديروا اللي بغاو، ما كايناش شي خطه هما دايرينها، فهمتوا؟ في الفلسفة شنو كنت درت؟ قسمتها، ياك؟ وفي كل حاجة بحال درت واحد l'exemplaire مكتوب بكل شيء ليه، وهما ماشي en fait هما بحال تقول هكا كانوا وريقات صغار. وكنت فاش في رمضان، كنت فاش نقول لكم ال programme ديال رمضان شنو كان. كان مورا الفطور انا كنت كنعس، ياك؟ وكنفيق وكنبقى كنقرا حتى الصباح. فاش كنسالي اللي مهم اللي هو ال maths، فاش كنت كنسالي المواد اللي مهمة اللي هي ال maths، ال physique، ال SVT، داك الصباح اللي كيبقى ليا كنت كنبقى هكا جالسة حدا البالكون كنقرا هذوك الشيء اللي كاتبه، لان مكتوبين، فهمتي؟ ما قلتش بحال الاطروحه ولا هكا، كيكونوا مكتوبين وب un exemple ديال شي فيلسوف. المهم مكتوب كلشي شنو غادي نقدر نكتب لهم في الورقة ون valider الامتحان. نقول لكم واحد النصيحة بعدا اللي المهم انا هذيك الوقيته ما كنتش عارفاها، كنت كنديرها باللاوعي ديالي، ولكن نفعتني بزاف. هي كنت كنعس. كل ما نعستو كل ما غتعقلوا على الامتحانات ولا les exercices اللي خدمتو، وفاش غتمشيو للباك غادي تقدروا زعما تحلوهم facilement. انا لواحد الدرجة كنت كنعس que ماما كانت فاش كتجي عندي البيت كتقول لي: هبه، واش ناعسه؟ واش ما خايفاش؟ راه عندك الباك، هذا راه المصير ديالك. كتبقى تغوت عليا وداك الشيء، وانا ملي كتغوت عليا كنوض كنقرا، ولكن راه كنكون نعست مزيان vraiment، صافي عقلي راه زعما full capacité، فهمتوا؟ واحد الحاجة اللي غنقولها لكم هي ديروا السوايع، وخصوصا في الاخر ديروا المراجعه. انا صراحة واحد الانسان ما كنامنش زعما حتى الاخر لحظة ودير السوايع. انا كنت كندير السوايع زعما full year، لواحد الدرجة الناس اللي كانوا كيقراو معايا كيقولوا لي: واش من نيتك كديري السوايع من دابا؟ واش كاين شي واحد دابا كي préparer من دابا الباك؟ فهمتي؟ كاين الناس غيبقاو يقول لكم بحال هادشي. انا كنت كنديرهم على طول العام. علاش؟ كنت كنهز شوية ال bagage في عقلي، حيت عارفه راسي الا مشيت للدار ما عنديش الوقت باش ن préparer لهذا الشيء. خاصني غير نتفرج شي واحد مثلا كيشرح ليا شي حاجة وكيخدم تمرين ولا جوج قدامي، ونمشي للدار نقرا داكشي الاخر اللي انا كنت باغا نقراه، فهمتوا؟ المهم هذه انا كان le cas ديالي، حتى هذا bien sûr كان le cas ديالي انا، حيت انا كان عندي واحد الخطة واحدة اخرى. Mais نتوما الا كنتو مثلا غتبقاو في المغرب ولا الخطة ديالكم ماشي بحال ديالي، donc ملي تمشيو للدار عاودوا قراو داكشي اللي كنتو شفتو bien sûr. وواحد الحاجة واحدة اخرى نفعتني هي la méthode ديال بحال une pause. كتقرا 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 واحد 5 jours intensifs، واحد النهار ولا يومين كتحبس، كدير شي حاجة مختلفة لا علاقه، وفي هذيك يومين راه عقلك راه كيكون بحال، فهمتي، كيبدا يستوعب داكشي مع الوقت، وكتعاود تقرا وكتعاود دير نفس الحاجة وكتعاود تقرا. انا je pense دابا que باقي شوية الحال الباك، باقا واقيلا 3 mois ولا 2 mois، تقدروا ديروا هاد la méthode. عرفتي هادي كتخدم ليا انا هاد la méthode حياتي كامله، genre حتى دابا فاش درت médecine باقا كنخدم بها. كل ما بديتي بكري وكل ما درتي بزاف les pauses، مع الوقت بحال عقلك كيوليو يجيو دوك les informations. مرسخين فيه، ما كيبقاش خاصو يبدا يراجع وعاد يفهم من البديه وعاد يدير وعاد يدير. كيكون déjà هو داكشي خزنو في الداخل وغادي يعرف امتى غادي كل حاجة وقتاش غادي يوظفها. اخر حاجة غادي نهضر فيها، واللي كنت صراحة باغا ندير بها vidéo séparée وغادي ندير بها vidéo séparée، هي انا في الوقت اللي كان الباك ما كانش ال AI. وعرفتي كون كان عندي ال AI في الباك كون préparيت ليه شي 20 يوم. عندكم واحد l'avantage خطير وكنتمنى انكم تستافدوا منه، حيت انا كون كان عندي دابا ال AI في الباك كنت غن préparer ليها تيساع وكنت غندير حوايج اخرين، ما كنتش غنبقى مركزه في الباك. كنت غنمشي نتعلم شي لغة واحدة اخرى، شي ما عرفتش، المانيا، شي حاجه، كنمشي، فهمتي، زعما على حسب ال pays اللي كنت باغا نمشي ليه، فهمتوا؟ donc نتوما، انا بالنسبة ليا عندكم واحد l'avantage خطير، الا عرفتوا كيفاش توظفوه راه ما يمكنش. نقدر نعطيكم واحد، تقدروا انكم، حيتاش المهم في ChatGPT تقدروا تحطوا المنهجية وتبداو تصيفطوا ليه امتحانات وهو يحلهم لكم بديك المنهجيه، ويبقى قبل من كل تمرين يشرح لكم شنو هما القواعد اللي توظفوا، ومورا ما تفهموا القواعد تخدموا. انا دابا باقي كنخدم بها دابا الطريقة هذه، وهي اللي كتنفعني. كنصيفط ليه الدرس مثلا وكنقول ليه يشرحوا ليا، ومورا كيشرحوا كنقول ليه خدم ليا التمارين بالطريقة ديال الباك مثلا ديال المغرب. دابا عطيتكم exemple بكم نتوما، ما يمكنش ما تجيبوش مزيان، ما يمكنش، لان بكثرة ما يدكم كتحرك راه ما يمكنش، انا كنظن ما يمكنش ما تجيبوش مزيان. و j'espère هاد النصائح اللي عطيتكم ينفعوكم شي حاجه. وكما انا كنقول، قدرت نديرها في 30 يوم، عشان نتوما ما ديروهاش bien sûr. وان شاء الله تجيبوا de bonnes notes وتدخلوا les écoles اللي نتوما باغيين تدخلوا ليهم، ولا تمشيو للبلدان اللي نتوما باغيين تمشيو لهم bien sûr. يلا كنخليكم، bisous، bye bye.